بسم الله الرحمن الرحيم. شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله زينين حبايب قلبي. اليوم حاولت اجيب لكم برنامج، هو هذا البرنامج هو الخاص للاجهزة اللابتوب. هذا البرنامج اضافت خلفيات متحركة على سطح المكتب لللابتوب. هذا البرنامج يعني كل الناس تدور عليه، وهذا البرنامج يعني كلش حلو. فهسه هسه يعني نحاول هسه راح اشرح لكم طريقة اضافة الخلفيات الى الى هذا البرنامج، على مود تسوي لنا خلفية على سطح الشاشة مالت اللابتوب. فهسه نروح على البرنامج. هنا نروح على هذا البرنامج، نفتح البرنامج. طبعا اذا كان نظامك 32 تروح على ويلبور 32، واذا كان نظامك 64 تروح على ال 64. احنا النظام مالتنا 64. طبعا شو اسمه البرنامج محمله. فاخر المقطع راح احاول اشرح لكم شلون تحملون البرنامج، رابط مباشر يعني قبل تحملوه. فهسه نروح ندخل على ال 64 حتى نشوف الاضافه مالت البرنامج. فتحنا طبعا البرنامج، يعني البرنامج ما راح تفتحون، راح شوف هسه حاليا البرنامج عندنا فتح. طبعا هذا البرنامج هو عبارة عن اضافة خلفيات الى سطح المكتب. وهذا البرنامج طبعا مرغوب يعني وكلش حلو. طبعا هاي النسخة يعني مدفوعة. يعني طبعا هو بيه خلفيات. انت البرنامج ما راح تحمله، راح تلقى بين الخلفيات. خلينا نختار هاي الخلفية نشوفها. هاي الخلفية مالته. طبعا بيه صوت تقدر منها تتحكم بالصوت، تنصي تقدر تعدل. واضح حبايبي؟ هسه حاليا هاي الخلفية اللي ضفناها. نشوف والله هاي الخلفية. العفو. طبعا هو البرنامج هنا يصير. طبعا هاي الخلفية اللي اختاريناها متحركة، يعني كلش حلوة طبعا. هاي الخلفية. هسه اروح على باقي الخلفيات. هاي هماتين خلفية. هاي الخلفية طبعا كلش حلوة. واضح حبايبي؟ هاي الخلفية هاي الثانية. هاي الخلفية الثالثة. هاي الخلفية الثالثة هم متحركة. واضح حبايبي؟ طبعا الخلفيات كلش حلوات واتش دي همانتين. وهاي الخلفية هاي عبارة عن مثل الخرفانة، بس تقدر يعني تتحكم بيها. هسه حاليا هاي عبارة عن يعني متحرك. هاي شوف حبايبي، تقدر يعني تتحكم بيها بالماوس. بس هاي الوحيدة الخلفية اللي تقدر تتحكم بيها. تقدر منها تضيف يعني هم خرفان، يعني فد شي حلو يعني. اتمنى يعني هذا البرنامج يعجبكم. هاي هم خلفية رابعة. هاي هم متحركة. وهسه يعني اذا عندكم فد مقطع فيديو تردون يعني تسووا عرض، يعني مثل تردون تضيفوه على هذا البرنامج، على مود البرنامج يعرض المقطع فيديو على سطح المكتب. هسه بالبداية خل اروح على المقاطع فيديو، على مود اعلمكم شلون تضيفون المقطع الفيديو. تروحون بالبداية على هذا. واضح حبايبي؟ على هاي، على الخيار. انتظروا شوية. خل ادور على المقاطع الفيديو اللي انا ضايفها. طبعا هنا المقاطع الفيديو اللي انا ضايفها.
اللي ساحب من الانترنت. طبعا هاي الخلفية طبعا عبارة عن مومياء، هاي المومياء اللي موجودة يعني تطلع بالافلام، هاي مالتها متحركة، فهاي سحبتها من اليوتيوب بس الصيغة مالتها اتش دي. هسه نضغط عليها عمود نضيفها، ضغطت عليها. واضح حبايبي؟ هاي المقطع الفيديو صار يعني صار عندنا هنا على سطح الشاشة. هنا تقدر تسرع يعني تسرع المقطع الفيديو، او تقدر يعني تسوي على البطيء، ما تقدر تنصي او تعلي. هنا تقدر تغير الالوان يعني مالته، ما تقدر تغير اللون مالته. واضح حبايبي؟ اتمنى هذا البرنامج يعجبكم ان شاء الله. وبعدين يعني اذا عجبتك المقطع الفيديو تنطيه سيبي مثل ما سويت انا هسه حاليا. طبعا البرنامج انا راح اترك الرابط مال التحميل جوا الفيديو على الموقع الميجي، على هذا الموقع الميجي. واضح حبايبي؟ بس تدخل عليه، يعني تدخل نفرض هاي شي مثل، يعني تحمله، انتظر شوية وتدوس داونلود. بس دوس داونلود. طبعا مالته صيغة يعني 327 يعني مب، هاي شوية صيغة يعني ثقيلة، يحتاج لفد نت قوي. تدوس داونلود بعدين تنتظره لحد ما عندك يحمل. ما راح يحمل عندك، راح يجيك على ملف مضغوط، تفك عليه الضغط وراح يطلع عندك هاي الملفات. وتقدر يعني نفس ما قلت لكم، اذا كان نظام مالته 32 تدوس على النظام مالته 33، اذا كان 64 تقدر تدوس على 64 وراح يشتغل عندك البرنامج. اتمنى هذا الشرح حبايب قلبي عجبكم، وان شاء الله يعني الشروحات القادمة يعني ان شاء الله تكون يعني احسن وتفيدكم اكثر. تحياتي لكم حبايب قلبي.